السلام عليكم طلاب. الجزء الأخير من المحاضرة الثانية راح نكمل الحل مال المثال اللي طلب من عندنا حساب الفورير كوفيشنت فور سيجنال. فبالبداية طبق القانون مال السي سب ان كوفيشنت. طبعا الدالة هي exponential type، فاستخدمنا قانون الاكسبوننت فورير سيريز. هنا فور ان لا يساوي 0، فالقانون هو 1 over t integral from minus t over 2 إلى t over 2 a exponential minus jn omega naught t dt. عوض بها المعادلة، الحدود مال التكامل تغيرت، صارت من minus sigma over 2 إلى sigma over 2. ليش؟ لأن عندي الدالة من minus sigma over 2 إلى sigma over 2، حدود التكامل تتغير. بعدين سوى عملية التكامل الاكسبوننشن من كاملة يبقى نفسه، مجرد نقسم على مشتقة الاكسبوننت اللي هي جي ان اوميجا نوت كابيتال تي. بعدين عوض حدود التكامل فصار عنده اكسبوننشال ماينس جي ناقصا اكسبوننشال ماينس جي. طبعا هذا هو حسب الايدنتيتيز مال الساين ويف، هو يمثل لي ساين ان اوميجا نوت سيجما اوفر 2. فالإشارة الماينس تروح عندي والجي تروح، أحتاج إلى نصف فأضرب وأقسم على 2 فيطلع لي 2 a على n أوميجا نوت كابيتال T ساين n أوميجا نوت سيجما أوفر 2. أعيد ترتيب النتيجة، يطلع لي a سيجما أوفر T في ساين n أوميجا نوت سيجما أوفر 2 على n أوميجا نوت سيجما أوفر 2، حتى يطلع لي هذا يشابه إلى السينك فانكشن اللي هي ساين x أوفر x. فور n يساوي 1 2 3 إلى آخره. فور n يساوي 0 راح يطلع لي التكامل هو فقط تكامل مال a dt من ماينس سيجما أوفر 2 إلى سيجما أوفر 2، هيطلع لي a سيجما أوفر 2. الامبليتود سبكترم مالتي هو راح يكون بالشكل التالي. عندي السبكترم مال السينك فانكشن لكن مو كونتينيوس وانما سامبل فيرجن. ليش؟ لان عندي قيم الان ديسكريت تاخذ لي من 1 الى 1 2 3 وهكذا، فتطلع لي السبكترم مال السينك فانكشن. الباندويث مالتي is specified by the width of the frequency band of waveform from 0 frequency to the first crossing. then الباندويث مالتي تطلع لي 1 over sigma. الفيز سبكترم يطلع بالشكل التالي كما موضح بالشكل. اللي يقاس بالراديان. نجي عندي باراسيفيل ثيورم for Fourier series state that S of t is periodic signal with period t, then average normalized power across 1 ohm resistor of S of t يساوي 1 over t integral from minus t over 2 إلى t over 2 absolute value of S of t square dt يساوي لي summation لما n يساوي لي minus infinity to infinity دي c sub n magnitude over capital T الكل سكوير. هذه إذا كانت عندي ال S of t is real، الماجنتيود مال S of t is simply replaced by S of t. نيجي على الفورير ترانسفورم
أيضا قلنا نحتاج نسوي ريفيو سريع للفورير ترانسفورم اللي نحتاجه بالكوميونيكيشن سيستم هواية. ومنطيكم التعريف مالته. البارامتر راح نتعامل بيها بالفورير ترانسفورم. عندي كابيتال اكس اوف جي اوميجا سي سب ان اكس اوف تي نوت والاوميجا نوت. زين كل هذه بالفورير ترانسفورم المعادلة مالته هي كابيتال اكس جي اوميجا يساوي انتجرال فروم ماينس انفينيتي تو انفينيتي اكس اوف تي في اكسبوننشال جي اوميجا تي دي تي. زين فهذه هي الفورير ترانسفورم of non-periodic signal x of t. وعندنا الانفرس فورير ترانسفورم x of t يساوي 1 over 2 باي integral from minus infinity to infinity capital X of j omega exponential j omega t d omega. فذن القانونين مال الفورير ترانسفورم والانفرس فورير ترانسفورم. مثال تطبيقي بسيط. عندي x of t exponential minus a في t وعندي الريل مال الاي اكبر من 0 في الكابيتال اكس اوف جي اوميجا راح يساوي لي انتقرال من ماينس انفينيتي تو انفينيتي لاكس اوف تي اكسبوننشال جي ماينس جي اوميجا تي دي تي. فبما انه 2 اكسبوننشال مضروبه يصير جمع للاكسبوننت مالتها واثنين هي سالبه في السالب التعامل المشترك يبقى لي اي زائدا جي اوميجا نقسم على الاس الجديد على مود يطلع لي ونضرب بالاس الجديد حتى نوفر المشتقة مال الاكسبوننت فيطلع لي نفس الاكسبوننشال حدود تكامل من 0 لانفينيتي فيطلع لي 1 over a زائدا j اوميجا. هذا هو الفورير ترانسفورم للإمبلس at at. Like Fourier series coefficient, Fourier transform is a complex function of a frequency in general and must be represented in two separate figures, one for the magnitude and the other for the phase. فرسمنا الماجنتيود والفيز مال الفورير ترانسفورم مال capital X of J omega. Example last, find the Fourier transform of the following signal. فهنا تتحلل عندي 2 بارت لما تي نيجاتيف ولما تي بوزيتيف يطلع لي معادلتين كل واحدة نطلع الفورير ترانسفورم مالتها يطلع لي 1 over a minus j omega زائدا 1 over a minus j omega ويطلع عندنا 2a over a square plus omega square. وهذا الرسم أيضا الماجنتيود والفيز. مثال ثالث simple unit step. أيضا نطلع الفورير ترانسفورم مالتها بتطبيق القانون وبسط التكامل وطلع النتيجة طلع عنده السينك فانكشن. ليش؟ لأن عندي الإشارة مالتي هي unit step function. أوكي فلهنا تنتهي عندنا المحاضرة الثانية ونلتقيكم إن شاء الله على المحاضرة الثالثة.